عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. هذايا فيديو جديد مع ميموس. توحشتكم برشا، عندي برشا ما عملتش فيديو، الله غالب. حاصيلو nous sommes le 16 اليوم، le 16 normalement. توا عندنا نسميو 5 ايام من اللي بدات الايقافات، والبلاد خايضة، وكل يوم الصباح تسمع واحد تشد وواحد تحاكم ومحامين تجري والدنيا مقلوبة، حاصيلو وداخلة في حيط على الاخر. هذا كل ما على باليش اللي غلط يتحاسب، وفما ناس معناها بالحق يلزمنا نعرفوهم شكونهم، معناها العباد هذوما عايشين معانا مش عارفين عليهم حتى شيء. هذا كل ما حرك لي حتى شعر. الحاجة الوحيدة اليوم انا هبلتني وخلتني نعمل الفيديو هذا ونرجع نصور ونقابلكم مرة اخرى، توحشتكم برشا، الرسالة نتاع السفارة الامريكية والدبلوماسية الامريكية اللي هي متقلقه برشا، متقلقه برشا، مساكن مساكن، تعرف يسخفوا، تعرف بالقلق. وجعوا لي قلبي، قلبي يبكي عليهم دم. تقلقوا برشا، قال لك على الديمقراطية التونسية وعلى رجال اعمال يشدوا في الحبس وترشنيه وحسيل وحكايات والله حتى احنا متقلقين، راه متقلقين برشا على الاخر زاده، متقلقين على العراق اللي دمرت، افغانستان اللي دمرت، سوريا شنية صار فيها، على حبوسات غوانتنامو ابو غريب شنية صار فيه، ومتقلقين اكثر قلق زاد على الديمقراطية اللي صايرة في فلسطين. فلسطين زاد ديمقراطية واجتهاد كبير برشا، ومتقلقين ياسر على قنبلة هيروشيما اللي ضربتوا بها زاد، حتى احنا متقلقين عليها على الاخر زاد، ومتقلقين على السلاح اللي قاعد يمشي لاوكرانيا زاد، متقلقين منه برشا هذاك زاد حتى احنا. والله صدقني باش نبكي، تو باش نبكي على القلق. يحشموا على رواحكم شوية. صحيح دولة صح عليكم، دولة كبيرة ووصلتوا تعملوا تحكيوا على اللي تحبوا عليه، فهمتني؟ لكن شوف راهو كي تحكيوا على مع السياسيين حاجة، وكي تحكيوا مع الشعب حاجة أخرى. احترموا رواحكم وفي الأمان.